السلام البنات، كيف دايرين؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. نقدم معكم، نشارك معكم واحد الحريره خفن زربان، حريره ديال شي وحده خدامه مزروبه. كلشي اصلا كلشي كيكون في ال congélateur، كيكون الربيع، كيكون الحماص، كيكون كلشي في ال congélateur، يعني تقدري ديريها في اسهل طريقه. هكا غنبداو على بركة الله. غناخذ الطنجره ديالي، غندير الحمص. انا الحمص كنديرو هكا، ما كنفسخوش لان القشرة ديالو فيها الالياف، كنخليه هكا. ندير الحمص، ندير شوية ديال العدس من بعد ما غسلت، نقيته وغسلته هكا. ندير الكرافس والربيع بحال هكا. ندير التوابل ديالي بهذه الطريقة. نص معلقه ديال السمن هكا. والمفاجاه الكبيرة هي مطيشه والبصله. مطيشه والبصله غنديروهم هكا، غنحطوهم هكا في الكوكوط بعد ما غسلناها ونقيت البصله وغسلتها، غنحطوهم هكا، غنحطوهم على هاد الطريقة. غنديروا لهم بحال هكا، محطوطين هكا. غنمرقوهم بالماء، نديروا القياس ديال الماء ديالنا هكا. بعد ما درنا الماء غنسدو عليها حتى طيب. ملي غطيب غنشاركها معكم البنات. بعد ما طابت الحريره ديالنا، هذه مطيشه هزيناها على هذا الشكل. انا حطيت دابا فوق الحك، زيدت شو البصيله هزيتها هكا، هما المطيشات جوج اللي درت هكا، وزدت عليهم مطيشه الحك. يعني غنشد ونديرهم يطحنوا. درت شوية الماء في الماكينة العصير وغادي نهبطهم هكا هكا، وغادي نطحنهم. طريقه سهلة يمكن لاي واحد يصاوب الحريره. انا دابا غادي نطحنها البنات. بعد ما طحنتها بحال هكا بهذا الشكل، غنديرها في كوكوط. خويتها في الكوكوط. دابا غنديرها تتغلى. ملي تغلى غنزيد شوية ديال الشعرية، وغنزيد شوية ديال الربيع في الاخير ملي ندورها. هادشي اللي كاين. وهذه حريره سريعة تنوجدها ونشاركها معكم البنات. بعد ما طابت الحريره ديالنا ها هي كنديروها على كتولي على هاد القوام، كنحطوها هكا. المنظر ديالها واللوين ديالها كتحمق. حريره سريعة ها هي، بالصحة والراحة. كيجي اللوين ديالها بالصحة والراحة.